السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن جونسون أند جونسون. جونسون أند جونسون ده لقاح أمريكي تم التصريح له بالاستخدام الطارئ بعد نجاحه في الاختبارات الأولية اللي هي ما قبل التجارب على البشر، ونجح في التجارب على الحيوانات، وتم تحديد الجرعة المناسبة الآمنة بالنسبة لنا. وأيضا نجح في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية والمرحلة الثالثة في التجارب السريرية على البشر، وبالتالي تمت الموافقة عليه من منظمة الصحة العالمية ومنظمة الأغذية والدواء على أساس أنه هو يستخدم تحت الاستخدام الطارئ للقاحات ضد كورونا. هذا اللقاح بيتاخد في جرعة واحدة فقط عضل، وثبت كفاءة ان هو بيدي حوالي 67% كفاءة بالنسبة لحالات كورونا اللي هي بتدي اعراض، وفي نفس الوقت هو بيحمينا بدرجة حوالي 100% من حالات كورونا الشديدة اللي تحتاج مستشفى. بالنسبة لجونسون اند جونسون، هو اساسا الطريقه بتاعه التصنيع بتاعته بتعتمد على استخدام نوع من انواع الفيروسات اللي هي بتعدي الشمبانزي ولا تؤثر على الانسان ولا تستطيع ان تتكاثر في الانسان. فاحنا خدنا الفيروس كورونا وحقناه في الادينو فيروس ده، وعدلنا وراثيا بالنسبة للأدينو فيروس، وحققنا التركيبة دهيت في جسم الإنسان. ابتدى جسم الإنسان الجهاز المناعي يتعرف إن في جسم غريب دخل، وبالتالي الماكروفاج اللي هي الخلايا الدفاعية ابتدت إن هي تعمل إثارة لخلايا أخرى اسمها تي هيلبر سيلز، اللي هي الخلايا الذكية بتاعة جهاز المناعة. والتي هيلبر سيلز دي ابتدت ان هي تعمل اثاره لخلايا اسمها بيتا سيلز، والبيتا سيلز دي ابتدت ان هي تعمل اثاره للبلازما سيلز اللي هي بتكون الاجسام المضاده ضد فيروس كورونا. وبالتالي فاحنا نجحنا في الحصول على اجسام مضاده ضد فيروس كورونا. بتحصل ان في خلايا اخرى اسمها كيلينج سيلز. الخلايا دهيت بتبتدي تقتل الخلايا الدفاعية اللي فيها الادينو فيروس، وبالتالي يبقى احنا تخلصنا من هذه الخلايا اللي فيها الادينو فيروس، وحصلنا في النهاية على اجسام مضادة ضد فيروس كورونا. لما يجي يهاجمنا فيروس كورونا الاصلي هيجد اجسام مضادة تحمينا منه. بالنسبة لجونسون اند جونسون، هو في ميزة ان هو جرعة واحدة فقط لا غير، وفي نفس الوقت طريقة حفظه من 2 درجة مئوية ل 8 درجة مئوية، يعني في الثلاجة العادية. لكن لو انا عايز احفظه سنوات يبقى لازم احفظه بناقص 20 درجة تحت الصفر. يبقى لو انا هحفظه فترة طويلة، لكن لو انا هستخدمه في خلال 3 شهور هنكتفي بالثلاجة العادية. طيب بالنسبة للآثار الجانبية بتاعته، بيعمل زيه زي أي لقاح نوع من أنواع الألم أو الإحمرار أو التورم مكان وغز الحقنة. في بعض الأحيان ممكن يحصل صداع أو غثيان أو قيء أو ألم في البطن أو إسهال أو تكسير في الجسم ووجع في العضلات والمفاصل، لكن هذه الأعراض بتزول لوحدها أو بمجرد إن احنا ناخد قرص باراسيتامول. بالنسبة لفترة الوقاية ممكن تمتد من 6 شهور ل 8 شهور، ولكن في حاليا دراسات على أساس إن ممكن ندي جرعات معززة، جرعة أخرى معززة، بدل ما ندي جرعة واحدة ندي جرعة أخرى، لكن حتى الآن الأبحاث ما طلعتش نتائج. طيب بالنسبة للمضاعفات بتاعة جونسون اند جونسون،
هو في بعض الأحيان نادرا بيعمل حالات إغماء، في بعض الأحيان بيؤدي إلى تجلطات في الأوعية الدموية ونقص في الصفائح الدموية. وعادة هذه المضاعفة بتحصل في السيدات اللي هم ما قبل سن ال50 سنة، وهذه الحالات حوالي 7 حالات كل مليون شخص اتطعم. أيضا في حالات اللي هي ارتشاح من الأوعية الدموية، ودي حالات نادرة بتؤدي إلى هبوط في ضغط الدم. في بعض الأحيان ظهرت حالات نادرة أيضا اللي هي متلازمة جيلان باريه، ودي نوع من أنواع الشلل في الأعصاب، ودي تعتبر حالات نادرة ومؤقتة. في بعض الأحيان ظهرت حالات حساسية شديدة، وبالتالي فإحنا بننصح أي حد واخد التطعيم إن هو يجلس ربع ساعة بعد لما ياخد حقنة التطعيم، على أساس يبقى تحت الملاحظة الطبية. طبعا بالنسبة للقاح جونسون أند جونسون، هو مفيد جدا بالنسبة للناس اللي هي عايزة تسافر، لأن اللقاحات الصينية زي سينوفاك وزي سينوفارم الكثير من الدول العربية والأوروبية وأمريكا غير معترف بيهم، وبالتالي جونسون أند جونسون معترف بيه، وبالتالي ناس كتير اللي هي عايزة تسافر بتضطر ان هي تاخده. بالنسبة مين اللي ياخد هذا التطعيم، زي ما قلت اللي عايز يسافر ما بين سن 18 سنة لسن 60 سنة. لا ننصح بإعطائه للحوامل أو في السيدات اللي هي بترضع، إلا إذا كانوا معرضين لخطر العدوى، زي مثلا سيدات حوامل بتشتغل في مراكز صحية أو عندهم أمراض مزمنة. لكن ينصح بإعطائه للحالات اللي هي مزمنة، زي مرضى السكر ومرضى الضغط ومرضى الأمراض المزمنة في الكبد أو في الكلى أو في الرئة. هو يعتبر إلى حد كبير لقاح آمن، مفيش منه مشاكل، وزي ما قلت المضاعفات اللي بتحصل نادرة جدا. لكن احنا بننصح اللي خد هذا التطعيم لو حصل له لا قدر الله ألم شديد في الصدر أو خفقان في القلب أو صداع شديد أو تورم في أحد الساقين أو بقع دموية ظهرت تحت الجلد، إن هو يسارع لأقرب مركز طبي على أساس إن احنا نطمن عليه. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر. أحب ألفت النظر بس أن هذا التطعيم أيضا فعال ضد متحور دلتا الجديد، لكن بنسبة أقل من فيروس كورونا الأصلي. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.